سيدي وأنت تقف في وداع قبر أمك الزهراء ولسان الحال مشتاق أشوفك قبل أرحل يا زكية يمكسرت الأضلاع ما تردي علي يما مثل حالي أبد ما صار أي حال مطرود من طيبة وعندي حرم وأطفال وشوف بين في السماء يا يما الهلال ريتش تشوف هلال ذبح بهالمسية واقف على قبرك وهمي واقف وياي تعبان من جور الدهر ما غفت عيناي ضمين بحضنك قبل تذبحني عداي أنا العزيز ودارت علي الدنيا ماشي بطريق الموت وهذا آخر وداع يما بأمان الله يا مكسورة الأضلاع والله أحس روحي تنازع مني ينزاع وين المدينة وين أرض الغاضرية طالع وعندك فاطمة بنتي وديعة فوق المرض ما تحتمل ضيم وفجيعة مكسور خاطرها ومحنتها فضيعة أهون عليها الموت من تنظر إلي يم الحسين ما زلزل أركاني وفتني درب المنية وبالذبح جدي وعدني فرقاش قبل الشمر يا يما ذبحني تمنيت عد قبريك توافيني المنية بسايلك يما واريدش تعذريني في يوم عاشر بالعطش من يذبحوني منه يغمض يما عند الموت عيني ومنه يرد الخيل لو داست علي يما يما غريب ولا غسل لي ولا اجفان عطشان تذبحني العدا يا يما عطشان جسمي على الغبراء يا وراسي فوق لسنان الله أكبر وأعظم مصيبة تنأخذ زينب سبيا فلعن الله أمتان أسرجت وألجمت
وتهيأت لقتالك يا مولاي يا أبا عبد الله. قصدت حرمك وأتيت إلى مشهدك أسأل الله بالشأن الذي لك عنده وبالمحل الذي لك لدى أن يصلي على محمد وآل محمد